السلام. باش نوثقوا هاد la vidéo كان خاصنا نضربوا اكثر من 1300 كيلومتر. الوجهة في الاول ما كانتش مقصوده، mais من بعد غادي نعرفوا اننا غادي نتوجهوا لمدينة بوجدور، هاد المدينة الغالية علينا اللي كتواجد باقصى جنوب المملكة. كنتكلموا على ازيد من 1300 كيلومتر جنوب الصحراء المغربية. ومني تنقولوا الصحراء المغربية تنقولوا اقليم بوجدور. هنا غادي تحصل المفاجاة، وللمره الثانية غادي نتلاقاو بجوليان وغادي نتلاقاو بفايكين، اللي كل واحد فيهم عنده قصة كيتميز بها، واللي غادي نتكلموا عليها اليوم هي قصة فايكين. هذا اللي كتشوفوه قدامكم، هذا السيد اللي جاي من نيوزيلاند اتجاه جنوب افريقيا، concept 0 درهم. المبادئ ديالو تيقول لك على اننا كنعيشوا في جنة الله، في جنة الارض، من اطيب والطف خلق الله اللي غادي نتلاقى معاهم، واحد الطيبوبه plus l'infini، واللي غادا تدوز معاه واحد 3 ايام غتبقى في الذاكرة inoubliable. نخليكم الاخوان مع الفيديو، ما نطولش عليكم ومرحبا. عندهم ستيليا. Let's go. Police. جوليان وفايكين غادي يقبلوا الدعوة ديالنا باش غادي يمشيو يدوزوا معنا واحد 48 ساعة ديال الصيد بدافع الفضول. بغاو يشوفوا comment ça marche الصيده في المغرب. غادي ندخل الموتور ديالي هنايا لواحد المنطقة اللي رمليه، الموتور ماشي ديال الرملة ولكن التيسير ديال الله. حاصلين دابا وها البحر الاخوان. الدراري تا هما كيقعدوا في العباد ديالهم، كراسات طوابل، وديما مغرب. شوف شحال ديال الروينه الاخوان، الله يبارك الله يبارك. ومن بعد ما وصلنا غادي نتانستالاو جنب البحر باش تكون واحد البركة اللي زوينة بالليل. في هذه الرحلة غادي يرافقني خويا سفيان الحجاوج vlog، هذا المسطي اللي ما عندوش غرام ديال العقل ولكن الله يعمرها دار، صاحب المقولة الشهيرة طريق طويلة وقليل اللي يشدها معاه، mais غيتبعني انا غيلقى راسو في نواكشوط. ماشي العشاء. العشاء. راهم دعاو معنا. بالنسبة للبلاصه السمية ديالها هادي سيد الغازي. سيد الغازي، هذا هو البحر الاخوان ديال سيد الغازي. والله الاخوان واحد الكائن، شو سبحان الله. شو شو تا حميد اش لقيت؟ خيار البحر، عندك عليه شي معلومة؟ خيار البحر اول حاجة خويا بعدا هذا ممنوع، بعدا منع ممنوع. هذا البلاكه الحمراء هذا ممنوع تصيد به، ممنوع تصيد به، ممنوع تاكلو، ممنوع حبيب بيس. حبس هذا الحبس الوحيد اخويا سفيان هو نطلقوه، هو نطلقوه. اسمح لي يتلاح سير لوح خليه. نعاود نرجعوا عند فايكينغ، هذا الانسان البدائي اللي كيف قلنا جاي من نيوزيلاند وغادي حتى لجنوب افريقيا ماشيين على الاقدام ب0 درهم. افكار اللي كيامن بها هو انه كيعيش جنة الله فوق الارض، كيرعى من الارض، كياكل من الارض، وكيعيش في الارض بكل بساطة. وفعلا من خلال هذه التجربة غنلقاو على انه كيطبق الافكار ديالو. غادي نبارك كمية الاسماك اللي غادي نصيدها، وهذه اول حبه منها. جبد الله العشا حضر، الله عشان احضر، الله عشان احضر، اللهم بارك يا رب يا رب يا رب يا رب. اشناهي اشناهي اشناهي؟ ابلاغ ناريات على مولانا. يلا سير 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 سير. ما شاء الله شو كدير، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، زيد ما شاء الله. ابلاغ الله يبارك الله يبارك، تبارك الرحمن، اللهم بارك الخوت. قلت لك العشاء، الله ها هو العشاء، مازال يجيب الله، الله مازال يجيب. ها هي الثانية على التوالي. يلا سير ياك، معاك معاك هذه غليظة معاك الرئيس. هذه هاتي هذه هذه اللي يصرف على الله يبقى هذا الفيديو مصور. الله يا سير حلف بالله وحق لا جبد جبد هذه فات الكيلو جبد سير يا ربي يا ربي. لا يصرف سيدي ربي. الخوت حصيله فيا. هاي هاي شو كدير؟ خنصور اللقطة، نصور اللقطة والله الله الله باش لا مشات. هاي هاي تبارك الله. الحمد لله في هذه الاثناء غادي نتمكن من جوج حبات من الحجم الكبير بدقة واحدة، وهذا الاحساس اللي غادي يعرفوه عيد الصياده يكون واحد ال sensation اللي هو خطير وعجيب ورهيب. وتقريبا على قبله ضربنا اكثر من 1300 كيلومتر باش نحسوا بهذه المتعة. غادي يبان لكم الاخوان انا كاين الصراخ ولكن غتعذرونا، واحد ال sensation ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. واللي زاد الحالة وطراوه هو انه فعلا داخلين لهذا المصيد وما عندنا ما ناكلو، ما عندنا لا كاستي لا ما ناكلو لا ما نشربو. ربي سبحانه وتعالى ما غيحشمنا شيء وغادي يحضر لنا الوليمة، واللي ماشي الوليمة غادي ناكلو وغادي نعطيو الناس اخرين. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. تبارك ال terrain الرحمن. ديالي. لا المليح المليح. وديال الكيلو. والله الا ديال الكيلو، الله يا يبارك. يا سلام على خير. الله إيو. والله حتى الحياة السعيدة. خويا تبارك يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. كثير علينا. الله يبارك. غنبيعوه باش نكملوا ال trajet. شوف وو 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 شو كدير؟ هنا المسلسع ديال سفيان غادي يتمكن محبه، وتخيلوا معايا اخوانا الرياس كون ما شداش انا كنت غادي نحماق في بلاصتو، حيت فعلا بغيتو غادي يعيش هاد ال sensation هذا، خصوصا انه مسكين ما عندوش قصبه مزيانه باش غادي يصيد، ولكن بقى كيتقاتل حتى جبد وحده وغادي يكون فرحان. انا الله هذا الضربة اللي شفتوها الاخوان غادا تكون على المباشر، وغادي نتمكن من حبه كبيرة تبارك الله تعالى. غادي نرجعوا عند الفايكينغ اللي حنا الدور ديالنا نصيدو وهو كيطيب. هنا غادي يكون صوب لنا واحد الفران خطير، هذا كنعتبرو انا ابتكار ما عرفتوش كيفاش تدار ليه. المهم صوب لينا باش غادي نتعشاو اليوم. يا سلام وقيلا ياه. But we put inside. Yes or no? No. No or yes? His name, name, sorry, Look, look, look. Lubar. Look, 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 brother. ترى شي حاجة سوبر الخود. وبقدر ما غادي نكون فرحان بزاف بهذا الصيد الثمين اللي غادي نكون شديته، حقيقة vraiment كنحب هذه الهواية، غادي نكون فرحان اكثر حيتاش غادي نقدروا نرضيو هاد الناس الاجانب اللي قبلوا الضيافة ديالنا وغادي يكونوا satisfaits ديال بصح. قالوا لي على ان الشعب المغربي شعب كريم ومضياف، عكس داكشي اللي كيروج واللي غادي يسمعوه. الحمد لله غادي نقدروا نكونوا حمرنا وجه المغاربة، خصوصا في الفلوغات اللي جايين غادي نشوفوا شي حوايج اللي مازال مخبياهم الوقت. دراوش الله يجا دراوش. Professional YouTuber. Yeah. But you already make Bismillah. دي بسم الله. Di Bismillah. بسم الله. Efficient, efficient. بسم الله. هكا سفيان. حميد سير زرب عليها اخاي. هذا الطبق الثاني الاخوان الله يبارك، الطبق الثاني الله يبارك. الحيتان شو الخوان، شو البركة كي دايرة، شو البركة كي دايرة الاخوان. يا سلام. هذا راه زيت العود، زيت العود هذا عندكم شي يومين. L'huile d'olive. Very nice. ديناصور هذا. Pardon. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. خير والبركة. خير والبركة. الحمد لله على النعمة ديال الله. صراحة تمكن منها خويا حميد، صيد لينا حوتات واعرين. قلت لك انا صيدت، انا صيدت واحد البياسه واعرة الخوت، وهادشي اللي كاين دابا غنهبطوا ان شاء الله الرئيسو نضربوا شي حيتان الغد ليه، وراه باقا عندنا وحده مكونجليه كبيرة الخوت ما غاديش نطيبوها دابا.